السلام عليكم، مرحبا بيا عندكم، صحة رمضانكم و صحا فطوركم. شوفو البنات اليوم جيتكم بوحد الوصفه تقطر بالبنه و لهيا بطاطا و كابويا خضرا محشيه باللحم المفروم. كيما رانا نشوفو هاذ الخطرا سبحان الله مداري العوام ليفاتو كانت تبحرلنا حتى تولي نقولو حنا 10 أيام توالا تع رمضان باش تبحرلنا واش نطيبو، هاذ الخطرا في 10 أيام لوالا تع رمضان بدات تبحرلنا و ولينا نخمو واش نطيبو و واش منطيبوش. L'essentiel لهنا أنا كل خطرا نحطلكم وصفه ليعرفها منها نذكرو و لميعرفهاش كل واحد يعني كيما قولتلكم كاين les épices كل منطقه تتبدل من منطقه إلى أخرى و قاع بصح شيالا كشغل ندو des idées، كل واحد و يحط اللمسه تاعو في الطبق تاعو، هذي هي. لهنا كيما راكم تشوفو حطيت درت شويا زيت في la cocotte و زدتلها طرف دجاج خليته تقلى شويا و من بعد زدتله حبه بصل متوسطه، لهنا اشيتها في l'hachoir و مين قعدت نقلي فيه شفت بلي l'hachoir مقطعهوليش غايا ملازمش يكونو البصل سما نقولو قطع غلاظ، مين يكون رقيق يعقدلنا المرقه تاعنا، يعقدها يسما تجينا عاقده تجينا شابه و بنينه ما شاء الله. كيما راكم تشوفو لهنايا بعد ما قليت البصل مع الدجاج زدتله الحمص و les épices، درت حرور، سكنجبير، كركم ها ولا اللي راكم تشوفو فيه، و توم poudre ها ولا راني نحط فيه، و فلفله حمرا شويه تاع فلفله حمرا. ولهنا اي وحده دير les épices اللي مداري ديرهم في الطبق تاعها، لان كاين اللي عندها les épices تاع اللحم parce que هذا الطبق يجي باللحم، طرف اللحم هكا ديروه، لكن ماشي ما يكونش عندك طرف اللحم ما طيبيه شي. انا لهنا كان متواجد عندي الدجاج درته بالدجاج، هذه هي. كاين عادة حتى اللي فارسوها بال poulet haché normal. فلهنا كيما راكم تشوفوا، كيما قالك الجود من الموجود. بعد ما قليت كاع les épices تاوعي، درت كامل les épices ودرت البصل الحمص كاع كيما كنتو تشوفوا، كنت دايرة à côté ها كيما راكم تشوفوا غادي كاينه النار مشعوله، الماء يحمالي. كيما كل خطره نقول لكم انا نمرق الطبق تاعي بالماء حامي، هذه هي باش البنه تاعنا تقعد لنا. لهنايا رحت جبت البطاطا والكابويه، لهنا البطاطا والكابويه ولا courgette كل واحد وكيفاش يقولها، كاين اللي يقولها القرعة فاني، l'essentiel حنايا نقولوا لها كابويه خضراء. لهنايا ديروا البطاطا والكابويه على حساب افراد العائلة تاعكم، كاين اللي دير غير حبه بطاطا وحبه كابويه، كاين اللي يديروا زوج زوج، l'essentiel ديري على حساب افراد العائلة تاعك. لهنايا كنت نوري لكم من كنت نخوي فيها من الداخل، كاين اللي عنده هذيك الاداة تاع اللي تخوي، وكاين اللي يدير كيما انا. انايا ما بغيتش نشريها، ما تعجبنيش زعما ما تجينيش pratique، والفت ندير هكا بالخدمي والمغرف. دوك تشوفوا لهنايا المغرف الصغيرة تعاوني بزاف، وزعما كيما نقولوا، كي تخويها لكم متحوفه، ماشي جهة عوجه وجهه خارجه، تخويها لكم ما شاء الله. انا نبدا بالخدمي الاولى ومن بعد نكمل بالمغرف الصغيرة. دوك تشوفوا لهنايا بعد ما نكملها نوريها لكم. شوفوا لهنا كيفاش تخويها ما شاء الله، زعما تولي متحوفه، زعما ماشي فيها هذوك القنوته قنت خارج من وقنت خارج من. L'essentiel كل وحده دير بالاداه اللي تجيها سهلة. هذه هي، انا نبدا بالخدمي ونكمل بالمغرف الصغيرة. بعد ما نكمل مع البطاطا والكابويه تاعي نروح للحم المفروم اللي راح نديره نعمر به نفارسي به الطبق تاعي. لهنا واش درت فيه؟ درت شوية بصل كنت اشيته في l'hachoir، البودره تاع الثوم، يعني توم بودر ولا تبغي ترابي، انا كان عندي توم بودر درت، و les épices اللي درناهم في الطبق درتهم في ال viande hachée تاعي صاي، والملح وهذا مكان. قلت لك les épices اللي درناهم في الطبق ديروهم لهنا في ال viande hachée تاعكم. بعد ما كملت راني نعمر فيهم، شوفوا لهنايا، وما يخرجولكمش من تحطوهم في الكوكوطه، يعني راح تشوفوا معايا من بعد في صحن التقديم يقعدوا هما ما شاء الله. ونسيتكم درت صفار بيضاء، يعني بصل مطحون، صفار بيضاء، و les épices كاع اللي درناهم في الطبق، وشوية chapelure. هادو هما الصوالح اللي نديروهم في la viande hachée تاعنا. لهنايا كما راكم تشوفوا كملت كاع الخضرة تاعي ونروح نديرها في المرقه تاعي اللي كنت مخليتها طيب à petit feu. لهنايا كما شفتوا انا مرقتها بالما حامي، سما تمتم بدات تغلي، نقصت لها وخليت الحمص والدجاج يطيبوا نص طياب. كما تعرفوا البطاطا والكابويه ما يشدوناش في الطياب، ما في عمرهم والو، فخليت الحمص والدجاج يطيبوا نص طياب. بعد ما طابوا لي هذاك نص طياب رحت حطيت ال viande hachée والكابويه تاعي، وراح نبلع عليهم الكوكوطه لمدة 8 دقائق ولا 7، يطيبوا لكم ما شاء الله. انا كيما انا ما نبغيش البطاطا تكون طايبه نص طياب، كيما نقولوا كي تدخلي فيها الفرشيطه شوية تحصل، نبغيها طايبه غاية غاية، زعما طايبه حدها. بعد مرور 7 دقائق وهي طيب، شوفوا لهنايا حلي وريتها لكم كانت تكتك، خليتها برك تكتك قد ما المرقه تعقد لي. وشوفوا لهنا في صحن التقديم ما شاء الله جات كلشي طايب غاية، ماشي محرحرين كما راكم تشوفوا. الحبة قاعدة هي واحد البنه ما شاء الله، واللي وصلت لهذه المرحلة من الفيديو ما عليها الا ديري j'aime و commentaire.